أهلا وسهلا، مرحبا بالناس الكل. اليوم عنا بنة تونسية صحين يعمل 66 كيف، يتسمى فندق الغلة، عبارة على خضرة نعملوها farcie باللحم المفروم، plat يدفي فيها الشتاء في الطقس البارد هذا. يلا نعطيكم ال recette. أول حاجة تنجم تستعمل أي خضرة عندك في الدار. أنا لهنا عملنا فلفل أخضر، باذنجان، قرابوطة زينة، بطاطا، طوماط، نجم زيت تعمل بصل. اول حاجة بعد ما قسينا الخضرة متاعنا باش نبداو نفرغوا الوسط متاع الخضرة كما تشوفوا هكا. فرغنا القرابوطه زينة، وكي نقصوا الباذنجان ونحاولوا نقصوا خضرتنا كلها نفس ال niveau، خاطر c'est très important. كي ما نقصوهاش نفس ال niveau نجم وحده تطيب ووحده لا، so كي نعملوها الكل نفس ال niveau كل شيء يطيب مع بعضه. قصينا الخضرة متاعنا، نظفناها كما تشوفوا. الطماطم هذه كعبة قنارية. ونتعداو نحضروا ال farce. خذيت شطر ربطة معدنوس وخذيت كعبة وشطر بصل كبيرة. حطينا الزيت يسخن في القلاية، رمينا البصل متاعنا وخلطنا كل المعدنوس، خلطناهم ليذبلوا، حطيناهم في الصحفة متاعنا كي من هكا. خذيت 350 جرام لحم مفروم، حطيت عليهم 100 جرام جبن مرحي، خذينا مغرفة فلفل أكحل، مغرفة بابريكا وكركم، شوية تابل وكروية ولا راس حانوت. اول حاجة نحب نقولها لكم، اللحم مفروم ما تطيبوهوش، راهو حاجة ياسر مهمه، خاطر اللحم مفروم كي يطيب باش ينشح ويشربك الماء الكل اللي فيه، ومن بعد تجينا شايحه من داخل كعبه الخضرة كي تاكلها. Pourtant كي تخليه ني اللحم مفروم وتقلي كل البصل والمعدنوس يجينا هكا juicy من داخل، يبدا راوي وبنين. حطينا الفاح نتاعنا، ملح وفلفل اكحل، حطينا مغرفه كركم، مغرفه بابريكا حلوة ولا حارة كيما انت تحب، حطيت مغرفة تابل هكا مفوح، خلطناهم بالباهي بالباهي، زدنا كل 100 جرام جبن مرحي متاعنا. هنا حطيت زوز توابع fromage triangle ونخلطوا ال mix الكل مع بعضها. وباش ناخذ juste كعبة عظم وحده، ما حاجتيش بالحشو يكون جاري، juste باش يعمل لنا liaison. ونبداو نفرسيو في الخضرة متاعنا كيما هكا قاعدين تشوفوا. نحاولوا نفرسيو الخضرة ونكونوا généreux شويه، نعبيو الخضرة متاعنا بالباهي لين نعمروها الكل كيما تشوفوا قاعدين توا. ومن بعد نحضروا ال sauce، ال sauce اللي شتيب فيها الخضرة الكل مع بعضها. حطيت زوز مغارف طماطم معجونه في الصحفه، تنجم زيادة تستعمل طماطم كعب ترحيها، تقشرها ترحيها وتعملها في شكل صوص. 3 سنينات ثوم، حطيت شوية زيت زيتونه وفوحت مغرفة متاع قهوة فلفل أكحل، حطينا مغرفة متاع قهوة زيادة ملح، زدت شوية هكا معناها عينك ميزانك الملح، فمش كل واحد كيفاش يحب، مغرفة صغيرة تابلو كروية، مغرفة متاع قهوة بابريكا ومغرفة كركم. صبيت عليهم الماء ما يطيب لي الخضرة متاعي، خلطتهم بالباهي بالباهي ونبدا نصب في البلاتو متاعي، نصب فوق الخضره، تنجم تصب حتى على جنب واحد، المهم تكملك الصوص. ونغطيو البلاتو متاعنا بال papier aluminium ونقبوه كي من هكا من فوق وندخلوه يطيب في ال four حكاية ساعة. خرجنا البلاتو متاعنا، خضرتنا طابت ما شاء الله الكل مع بعضها. باش نتعديو نعملو dressage. صدقوني تبعوا ال recette، حاجة ياسر بنينة وتدفينا في الطقس البارد هذا. حطينا الخضرة متاعنا في البلاتو وزدنا حطينا شوية ماك الصوص. نتعدينا معكم dégustation. شوفوا الخضرة قديش طايبة، الزبدة كلها مع بعضها طابت وما تخافوش منها الخضرة. ما تقولش مثلا القرع يطيب لي قبل البطاطا ولا لا. شوفوا البطاطا زادة كيفاش، وكيف كيف بالنسبة للخضرة الكل كلها تطيب مع بعضها. حاجة ياسر بنينة وما شاء الله تدفي ويحبوها الصغيرات، وفرصة نعطيو الخضرة بزايد للصغار وياكلوها، وصحة وبشفاء للناس اللي تجربها. وإن شاء الله عجبتكم recette اليوم، شجعوني برشا جامات وكومنتارات، واللي ما عملش subscribe للقناة يشجعني ويعمل partage مع أصحابه.